في ناس بيسألوني الليزر عن جد بيجاوب ولا ما بيجاوب، انه حقيقي ولا مش حقيقي. عشان اجاوبكم بجوز كثير قلت انه في دراسات، بس انا هلا قررت انا بنفسي لاني خايف من موضوع الشخير، وزوجتي عم بتقول لي بشخر 4-5 ايام وشخير عالي، قررت اروح اعمل الليزر. تعالوا نشوف كيف بنعمل الليزر، والموضوع سهل ومش صعب ولا بده بنج ولا بده تحضير. احنا اليوم عملنا جلسة دكتور مهند، جلسة سنور 3 ليزر مشان ان شاء الله نرفع سقف الحلق. كيف كانت الجلسة دكتور؟ صعب الواحد يفتح تمه 20 دقيقة، بس صراحة عشان اتخلص من الشخير، يعني زوجتي لها اسبوع بتشكيني انا عم بشخر، صراحة شكله عندي احتقان وخايف انه يزيد الشخير، فصراحة قررت اني اخذ جلسة حتى امنع موضوع الشخير وانه يتطور لا سمح الله الى موضوع انقطاع تنفس انسدادي. طبعا احنا دائما مع النجم الليزر دكتورة مجد، هي المسؤولة عن جهاز الشخير في المركز الاوروبي لطب الاسنان. سلامات.